Bon، السلام عليكم، على بركة الله الزبائن الكرام، الساعة عشاكم. جيناكم ب live جديد وسلعة جديدة عند زازا. بربي ان شاء الله قلنا لكم باللي كل يوم الجديد، بربي ان شاء الله، باذن الله، باذن الله كل يوم الجديد. هكذا بارطاجيونا ال live زبائن الكرام، وراكم صحابنا احبابنا، بارطاجيونا ال live زبائن الكرام. دخلت سلعة ولا في الأحلام. زازا يعود من جديد السلوع، بربي إن شاء الله كل يوم الجديد، بربي إن شاء الله بإذن الله. جواد الله يبارك، ما شاء الله، الله يبارك فيك، تحياتي ليك. بارطاجيونا ال live. شوف ربي يبارك، السلوع راهي كاينه تاع الصيف، رانا زدنا دخلنا، ماناش حابسين عليها، بربي ان شاء الله باذن الله ماناش حابسين عليها. بارطاجيونا ال live زباين الكرام. ام فيصل، سلام وعليكم السلام ورحمة الله. ام فيصل بارطاجي ال live، وراكي سلعة دخلت ربي يبارك، دخلت لنا المظلة تاع النساء، فيها الكبيرة وفيها الصغيرة. دخلت البيجامة ربي يبارك، دخلت الكبيرة ثاني والصغيرة. نعم زازا الرحايا النعمي، ربي يخليك زازا الرحايا. كل يوم جديد، كل يوم مسلسل جديد مع زازا، كل يوم بربي ان شاء الله. خويا الله يعيشك، خاصني طاب 6 مترات عندك كاين، مرحبا بك. حاجة كتود ما كانش نجيبوها، ورا المشكل بربي ان شاء الله الحاجة اللي تخص وما تمكنش نجيبوها لك. زازا قاتل الأديان نعمي، ربي يخليك. ابراهيم الرحايا ربي يخليك خويا، ما شاء الله، الله يبارك، الله يبارك فيك. ام فيصل راني هنا معاكم كل يوم، ربي يخليك اختي. بارطاجيونا ال live الزباين الكرام. دخلت سلعة ربي يبارك، كل يوم جديد. قلنا لكم باللي راه زازا يعود بقوة. بارطاجيونا ال live زباين الكرام، بارطاجيونا ال live. زباين الكرام، بارطاجيونا ال live. ما شاء الله ربي يخليك، الله يبارك، الله يبارك فيك. ابراهيم وحدك ارحي نعميه لازم، الرحايا فيها خويا، راني هنا حاضر ناظر بالنواظر. زازا عالمية نعميه، اهدر 100 وشحال هذه كلمة 100 ما فهمتهاش مدام. خويا الله يحفظك جاوبني، كاين بيجامات تاع اولاد عنده عام؟ كاين بيجامات راهم كاينين اختي، بيجامات تاع عام راهم كاينين. زازا نهار وليل وقلبوا على القليل. النعميه راني هنا اخويا مع القليل، ظالم ولا مظلوم. هبلتونا بالجديد الله يبارك. النعميه لازم جديد، لازم لازم كل يوم، كل يوم قلنا وعاودنا باللي جديد كل يوم. شحال الشابوات دروك نقول لكم الاسعار. بارطاجونا ال live. وين في تيرت؟ في تيرت الشارع الامير عبد القادر في الريبيجو. هكذا ها هي جاتكم الرحايا اللي ترحل الاديان. النعمية لازم لازم الرحايا جات، راني هنا. الله يبارك، الله يبارك فيك. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live. ابعثي لجارتك، لخالتك، لعمتك، لصاحبتك، كاع جوارينك كاع ابعثي لهم كاع، قول لهم زازا محطم الاسعار. ابراهيم قاتل الاسعار والاديان. نعمي راني هنا خويا، بارطاجي ال live برك. بربي ان شاء الله السلعة ما تخطيكمش باذن الله، باذن الله السلعة ما تخطيكمش. قلنا الاسعار من فضلك، دروك نقولوا الاسعار. بارطاجيو ال live. قلنا لكم باللي راه السلوع كاينه، ال sac ثاني راهو كاين ربي يبارك، ال sac بكل انواعه، وبكل انواعه كاين ال sac، بكل انواعه كاين ال sac، كاين بكل انواعه. الرحاية قلعت عن زازا. نعمي لازم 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 جديد كل يوم، الجديد كل يوم. الله يبارك. سلعة نتاع بحر. نعميه نعميه، ربي ان شاء الله كل السلعة ما تخطيكمش. قلت لكم يخلص ال volume وندوروا اللمعان، يخلص اللمعان ندوروا البلاستيك، يخلص البلاستيك ندوروا القش، يخلص القش ندور لل bébé، يخلص ال bébé الملابس داخلية. بربي ان شاء الله ما ناش حابسين عليها. شوف ربي يبارك، السلوع راهي كاينه، العمال راهم على قدم وساق، الروبه ثاني كاينه، ربي يبارك. هذه هي، والجديد راه دخل، والجديد راه دخل. زازا زعيم تيرت، ربي يخليك. بارطاجيو ال live الزباين الكرام، بارطاجيو لنا ال live. ربي يوفقك، اللهم امين خويا، تحياتي ليك. بارطاجيو لنا ال live زباين الكرام، جديد كل يوم، كل يوم الجديد، كل يوم الجديد. تحياتي ليك وليدي ابراهيم، ربي يخليك اختي، الله يبارك فيك. راني هنا، راني مع الزوالي ظالم ولا مظلوم، بربي ان شاء الله راني مع الزوالي ظالم ولا مظلوم. واللي تلقى السومه قل ترده، راهم سوريا touriste بربي ان شاء الله. السومه السومه، درك نروحوا للسومه خويا، درك نروحوا للسومه. ابراهيم زعيم مولى الدراج، ربي يخليك خويا، ربي يخليك الرجل الزين. لازم لازم هنا والهي، ورانا ماناش حابسين عليها بربي ان شاء الله، لا في المسيله ولا هنا ولا في المحلات الاخرين بربي ان شاء الله. كل يوم عند زازا الرحايا جوي بحري قاتل الاسعار والاديان. ربي يخليك خويا نعمي، قاتل الاسعار والاديان. بارطاجي ال live، بارطاجي لنا ال live. السلوك قلنا لكم ربي يبارك راهي كاينه، ما تخطيكمش. انتم عليكم بال partage وانا عليا بالسلوع. قال لك تفكر اعضاء نتاع الفيس بكاش مسابقة ولا هديه، بربي ان شاء الله الحق العيد نديرو لكم مسابقة بربي ان شاء الله. ام ادم الله يبارك، الله يبارك فيك. بارطاجيو ال live زباين الكرام، موراكم طاقي جارتك، طاقي خالتك، طاقي عمتك، كاع تجوني هنا كاع. قول لهم زازا راه يجيب في الجديد والاسعار دمار. بارطاجيو live. تحية زازا وابراهيم من مستغانم، ربي يخليك اختي، تحياتي ليك. صلاح روا شد التليفون روا، ربي يبارك، الله يبارك فيك. بارطاجيونا ال live زباين الكرام، ربي يبارك لكم في رزقكم. ام جواد الله يبارك فيك اختي، تحياتي ليك. اروح نبداو من هي ونجيو. بارطاجيونا ال live. احبابنا اصحابنا وراكم، بسم الله ما شاء الله. شوف ربي يبارك، بيجاما ربي يبارك. وهضر على ال tissu قبل ما نهضروا complet، قبل ما نهضروا قدم لي تشوف، نهضروا على ال tissu خويا قبل ما نتحدثوا على السومه وقبل ما نتحدثوا على الموديل. ارواح ميسي tissu، ارواح ميسي tissu اختي. شوف ربي يبارك. ام فيصل نحن حاضرون ضد الاعداء واقفون. نعميه كافحوا معنا، كافحوا معنا. بارطاجيونا ال live. شوف ربي يبارك ما شاء الله. ها بيجاما ربي يبارك، زبادي ال tissu نتاعها زبدة ربي يبارك، السومه نتاعها زبدة وهي زبدة في. شوف ربي يبارك ما شاء الله يا ولدي، ربي يبارك سلعه ما شاء الله. صح ها فين يا ربي يبارك، ب les motifs، les motifs و les couleurs. les tailles فيهم ابراهيم ولا standard؟ كاينين ب les tailles. ها هذه سلعة تركية أصلية بأسعار جزائرية يا مدام. وراكي هاي l'affaire. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live، راه نقص. وراكم احبابنا اصحابنا راهم يتعشاو، راهم يتعشاو. شوف ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. فيها هذه الكبيرة فيها 7 ل 10 وكاينة الصغيرة نتاعها. شوف ربي يبارك. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live. الكمية راهي كاينة، قول لهم كل يوم جديد بربي ان شاء الله، كل يوم الجديد بربي ان شاء الله. بارطاجيونا live احبابنا اصحابنا اللي تبغونا. وراكم قول لهم راني spécial مع الزوالي باذن الله، راني spécial مع الزوالي مانيش حابس عليها. زازا بوي الزوالي. نعمين. شوف ربي يبارك، بيجاما مكملة مجمله بس ولا حنا قضيين ان شاء الله. والسومه طرية. بلا ما تسقسوا. كيما هي كيما هي، شوف ربي يبارك. السومه اخي خبرنا، رانا قلنا السومه طريه. هضره كلها tissu، قلنا وعاودنا الهضرة كلها هضري على tissu. انا جيبي لي tissu نتاعي والموديل تاعي وال motif تاعي وروحي نتقابلوا بالسومه. لازم السومه هي كلش. شوف ربي. شوف ترى الله يبارك جماعة ال love وراكم. يا العشق الممنوع. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live زباين الكرام. شوف ربي يبارك tissu، ربي يبارك زبده tissu ما شاء. كل يوم جديد عند زازا. بارطاجيونا ال live. شوف ربي يبارك، هضري على ال tissu خويا، ال tissu. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. خويا. الاستيك، السلعة الاستيك. يا ولدي tissu. ربي يرزقكم ويزيد كل الخير، امين يا ربي امين. اللهم امين اللهم امين. زيد. هذو les motifs تاعها هام وراهم كيما راكم تشوفوا، فيها توما جيري، فيها المورد، فيها كلشي، فيها حتى اللي تسوق في ال vélo وتشم في الورد. وري لهم وري لهم ابراهيم ما تخليهمش. بارطاجيونا ال live. شوف ربي يبارك. السلعة والسومه، واه السلعة والسومه. بارطاجونا ال live وراكم احبابنا اصحابنا راهم راقدين وقيلا. السلعة ربي يبارك، كل يوم جديد عند زازا، ربي ان شاء الله ما يخطاكمش جديد كل يوم. كل هذا يوم. motif ب les couleurs. موديل ينسيك في الموديل، غابة الوان، غابة الوان ربي يبارك. بارطاجيونا ال live. شنو راهم يقولوا في التعليقات؟ اقرا لي التعليقات. ابراهيم الرحاية تقتل العديان والاسعار. نعم يعني هنا خويا، راني هنا، انا على بالي باللي عبروا، انا قلت لك اقرا لي تعليقات. التعبير فيه على بالي المشتري الزبائن الكرام يشتروا يعبروا. عبروا لي خليهم يعبروا. شوف ربي يبارك. عبر على شعورك، حصة تعبر لي اليوم. شفت الله يبارك. ديروا القلوبه، ديروا القلوبه، بارطاجي. راقه هشام يطلع في القلوب اخويا. ديروا القلوبه، بارطاجيو بارطاجيو. السعر اذا كاين جملة، كاين جملة وكاين détail اختي. مرحبا بك. الجملة راه كاين، قول لهم غانم رابح. شوف ربي يبارك. غانم رابح، تفضل حبيبي المحل وتشوف. شوف الله يبارك. زبدة زبدة ربي يبارك، موديل ينسي في الموديل. غابه الوان ربي يبارك، غابه الوان. تبارك الرحمن. شوف ترى الله يبارك. كل موديل كاين على الاقل واحد 6 couleurs ولا 7 couleurs. بارطاجي ام فيصل ما تحبسيش، بارطاجي. وين المحل؟ في تيارت، شارع الامير عبد القادر، لاري بيجو. مرحبا بك. بارطاجي لنا live. شوف ربي يبارك ما شاء الله. couleur ينسي في couleur، motif ينسي في motif يا مدام. بارطاجونا live، بارطاجونا live. السومه راه ساهله، كي تجي المحل نطلعو فيكم. غابة الوان ربي يبارك. شفت ترى الله يبارك. غابة الوان. ارحي، راه يقول لك ارحي. بارطاجونا live. نعم زازا الرحايا يعود من جديد. بسم الله ما شاء الله. بارطاجونا live. نروحوا للصغيرة. الصغيرة نتاعها كي دايرة. شوف ربي يبارك. هذه تبدل في السروال. السروال تاعها جاي مديكوري مورد. tissu ابراهيم واش حكي لنا على ال tissu، على les tailles. الهضرة كلها ال tissu خويا. شوف ترى الله يبارك الاستيك. ال tissu كاين تقدر تلبس هذه. ال tissu كاين خويا. ال tissu قالت لك زازا والعالمية دائما متالقين والمعاملة ما شاء الله. تلبس من 3 سنين حتى ل 6 سنين. خلينا نقراوكم تعليقات. قالت لك زازا والعالمية دائما متألقين والمعاملة ما شاء الله. احنا قاعدين برطاجي وهشام. نعم ربي يخليك اختي. الجماعة راهم دومونديو في مزمزم على العربي، قال لك خاصنا مزمزم. مزمزم جبنا بدون فرقناه كاس كاس داوه. دايما الله في ملكه، يعتمرنا العربي المرة الجاية ان شاء الله ونجيبوكم. بارطاجيونا ال live ان شاء الله. ادعيونا ادعيونا، قولوا ان شاء الله يجزيد لنا عمره. هذا مبدل ال couleur تاعو، هذه ماهوش كيما الاخر. شوف ترى الله يبارك، هذا motif واحد اخر بالنجومه ب les couleurs. شوف ترى الله يبارك، ماهوش جاي من السراويل السليم هذوك، هذا جاي large. يتلبس سروال مش فيزو. وال tissu. شفت، الله يبارك. tissu زبده. ها ب les tailles. tissu ربي يبارك زبده ها. tissu كيما راه يقول لك زبادي. السومه نتاعو ثاني ربي يبارك. طرية السومه، طريه. السومه قل، راكي مسوريه، رديها اختي، مش مشكل. زازا يرحي والعديان يموتوا. انا ميه. ابراهيم الرحايا وحدك في تيرت. راني هنا خويا، كله هاني هنا. السلوع ما تخطيكمش بربي ان شاء الله، باذن الله السلوع ما تخطيكمش. شوف ترى، تبارك الله ما شاء الله. نقعدوا في نفس ال tissu ها. هذا الموديل ثاني. même ال modèle يتبدل وال couleur يتبدل، بصح ال tissu واحد. سلعتنا باينه، première، ما نجيبو فيها وحدنا. شوف ترى، الله يبارك، هاو تبدل السروال، ها من الوردات. بدل بالسروال، ها شوف هذا السروال تاعو سم، ربي يبارك، شوف. شوف ترى، الله يبارك. بارطاجيونا الله بزاف الكرام. ربي يبارك ما شاء الله. الله يبارك فيك. دينا هذا واش راه تكتب؟ باسي باسي وزازا ديما في راسي، حي عليا وما صايش. شوف ترى، الله يبارك، الميكيات ورا مجموعة الميكيات، وريهم لي، عيطوا لهم يجيو يتفرجوا ال live. شوف ترى، الله يبارك، السروال تاعو قتله، السم السم. كلهم بربي ان شاء الله كل يوم. القوة نتاع القوة راها الدور. بربي ان شاء الله كل يوم جديد باذن الله. شوف ترى، الله يبارك، شوف ترى. ما شاء الله. بارطاجونا live. الرحايا يا بابا، السلعة والسومه. نعم، زيد. ال surprise الكبيرة هاي وراها من الدرقه. شوف ترى، الله يبارك، البس لي واحدة باه تبان. من هنا خويا. النواشات يا حبيبي، شوف ترى، الله يبارك. لاستيك هذا تاع هنا باه. الخيط باه ما طيرش. شوف ترى، الله ما يديهاش يبارك. الريح، باه ما يديهاش الريح. ها يلا يربح. زيد. ابراهيم وناس مسيله زعيم الشرق. ربي يخليك. ها les couleurs. شوف ترى، الله يبارك. شوف les couleurs. كل motif تصيبيه ب les couleurs. شوف ربي يبارك، شوف. غابه نتاع الوان، غابه. بارطاجيو live، دوك نروحوا ليها صلاة، ما الله تكسبيش يرحمه. راسك خويا ها. شوف ترى، الله يبارك. حبه حبه. شفتك لابس نفس ال couleur. لا لا، ها نحطها ونعاود نهزها براحتي. شوف ترى، الله يبارك. شوف ربي يبارك، couleur يسي في couleur. فيها ال bleu nuit، فيها ال noir، فيها ال bleu، فيها ال saumon، فيها ال noir، les couleurs كاع كاينين الا ال blanc، الابيض ما فيهاش. وراكم. عندنا في الموديل الصغير. وراكم، راهي دخلت، راهي دخلت. بارطاجونا ال live، وراكم احبابنا اصحابنا. ام فيصل راكي عاطلة شوية اليوم. شوف ترى، الله يبارك. couleur نسيك في couleur. la finition، كلشي. كل موديل فيه ستة. شعارنا دائما زازا الرحايا. فيه ستة les couleurs، ما يخلصوش les couleurs. شوف ترى، الله يبارك. les couleurs. ها ال gris، شوف ترى، الله يبارك، papillon. les couleurs ما يخلصوش. تمتع عزيز زبون، تتمتع خويا عند زازا الرحايا، كل يوم جديد، كل يوم جديد خويا. شوف ترى، الله يبارك. هذا موديل خاطئ. هم كل مخلطين. خويا خبرني. ها ورا ها ولا ها ورا. تكلم. ها تكلم. عندك. ها ورا موديل هذا. ها عندك ها. ها هو واش عارف. برية لهم déjà direct. انا درنا. شوف ترى، الله يبارك. هذا style تاع. هذا deuxième motif، شحال يديروا؟ شابو، السومه سهلة اختي، روحي المحل وخاطيك. شوف ترى، الله يبارك، la finition كاع شاكين، في les couleurs، غابه نتاع الوان ثاني، الله يبارك، غابه نتاع الوان. البس واحد من هذا ثاني. نلبس ال gris. لازم كل حبه تقيس لنا منها حبه. شوف ترى، الله يبارك، بالسبته هاي وراها la finition، التخياط. شوف ترى، الله يبارك، فيها حتى ال bandana هذه تاع الراس باه ما يعرقش. شوف ربي يبارك. شفت لنا عيسى. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live، وراكم. يزور واش. وراكم زباين الكرام. قاتل العديان والاسعار، واه مدام، واه وين المحل؟ المحل رانا قلنا شارع الريبيجو، كما نقولوا شارع الامير عبد القادر لا ريبيجو. كل يوم جديد. en face الموبيليس، مرحبا بك. زيد، دخلنا في الموديل هذا، دخلنا في الموديل هذا تاع السفينه. شفت الله يبارك، القراصنة وراكم احبابنا اصحابنا، بارطاجيونا ال live. شفت الله يبارك، شفت ترى موديل ينسيكي موديل. Couleur نسيك في couleur عزيزي الزبون. قالت لك قلنا هذه وشحال برك. قلنا مرحبا بك في المحل. الله غالب ما نقدرش نقولوا الاسعار. احتراما للتجار مادام ما نطيقوش نعطيكم الاسعار، بصح تجي البازار نفرحوك بربي ان شاء الله. زازا زازا باين يدير السومه ارض ارض. باين الرحايه باينه. شوف بصح ما بدلتليش القبعه، راك بدلت الموديل والقبعه مازالت. ايه الموديل ما بدلناش. صايب. قيس لي حب. شفت الله يبارك. الوسترن يتحدث يا مدام. بارطاجونا ال live. موديل ينسيك في موديل ربي. شفت الله يبارك. موديل ينسيك في موديل. بارطاجيونا ال live زباين الكرام. زيد روحوا الموديل هذا. راهم ديكلاراو لك هشام قبايله. شتو؟ شتو ولا ما شتوش؟ بسم الله ما شاء الله. موديل هذا هبال. هذا منين طحت فيها ابراهيم؟ شفت الله يبارك. الزباين الكرام. شفت الله يبارك البابيو كيف راهم فيني. شفت الله يبارك. بسم الله ما شاء الله ب les couleurs. احكي لي التعليقات شو راهم يقولوا. عندك بيجامات حوامل. واه كاين مرحبا بك. كاين مرحبا بك كاين. كلش كاين عند زازا كلش كاين. شوف ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. شفت الله يبارك. بارطاجونا live. Couleur نسيكي couleur. موديل نسيكي موديل. غابة الوان ربي يبارك. غابة. شفت الله يبارك الازرق. شوفي ال gris. شوفي la finition يا مدام. شوفي la finition. انا هضري معايا كي تجيبي لي la finition هذو بالسومه نتاعي ارواحي نتقابلوا. شفت الله يبارك. موديل ينسي في موديل. بارطاجيونا ال live. وراكم زباين الكرام. بارطاجونا ال live حبابنا اصحابنا اللي يبغونا. شفت الله يبارك. زيد هذا فوتنا منه صايب. نروحو كذا كيفو وهو بدل لي بصح ضربه. بدل لي ضربه. لازم انت اللي تبدل ضربه قبل ما تنزل من الموديل. لازم خويا لازم. شفت الله يبارك. ابراهيم كولورات كل يطبعوه الباج الازرق الاخضر طرطري. شفت الله يبارك. شوف la finition. شفت بسم الله ما شاء الله. Motif ينسي في motif. Couleur ينسي في couleur. حبابنا اصحابنا اللي يبغونا وين راكم؟ شوف ربي يبارك. شوف ترى بسم الله ما شاء الله. ال bleu nuit مع ال noir يا خويا يا خويا. قتله هذه السم هذه اللي تجي الصباح بصحتها ال couleur اللي تبغيها. ولا ما تفوتيش. وصاوني باللي ندس المحبات بصح راح نخلوها الغدوه. صورهم لنا بيجامات الله يحفظك. اختي البيجامات رانا بارطاجين في الفيسبوك وكاينين هنا. تبعي la page قول لها. تبعي la page برك. تبعي ال page برك. قول لها تبعي ال page. شفت الله يبارك ما شاء الله. الشابوات شحال ما شاء الله تبارك الرحمن. يبارك فيك اختي ما شاء الله تبارك الرحمن. يبارك فيك اختي. ادم منا ما شاء الله. ذكريات وانشغالات مع ناس الشرف. الله يبارك. بارطاجيو ال live. بارطاجيو ال live. شوف بسم الله ما شاء الله. Couleur نسي في couleur يا مدام رانا قلنا. الله يبارك يبارك فيك. شحال اسعار قلنا احتراما للتجار ما نطيقوش نقول لكم على الاسعار. بصح راه الملتقى في البازار تصيبوا الاسعار تصيبوا les couleurs تصيبوا les modèles. هذا جاي كظفيره هذا مش جاي كيما ذاك. شفت الله يبارك. شفت غابة الوان. Couleur نسي في couleur. وراكم احبابنا اصحابنا. Live راه زيد غير يهبط على ما شحال روعة الموديل. جاو جماعة النمري يا خويا. وراكم بدلنا القبعة ابراهيم. انا هكذا ما تساعدنيش تا هاك لازم دير لي هذه. هذه الشباب دير لهم ال orange. شفت الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. Numéro هذا ديما عيط في ال live. شفت الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. شفت الله يبارك يا ولدي. شفت غابة تاع الوان يا مدام. غابة تاع الوان. وراكم احبابنا اصحابنا اللي يبغونا. خاطيك خويا خاطيك. هاك خويا. هذا موديل واحد اخر. قلب les pierres وريهم les pierres. شفت الله يبارك. حجار البحر طول. شفت الله يبارك. بابيو ومن مديسيني ب les motifs والحجار تاع البحر. شفت الله يبارك. هذو انتم كنتوا تشوفوهم الا في السناسل بصح راهم خدموهم في الشابوات. شفت الله يبارك. قمه في الجوده يا مدام زازا. مهبل العديان والاسعار. واه. نعميه نعميه، partagez ال live. مريم بتول، ما نطيقوش نقولوا الاسعار، قلنا احتراما للتجار، ما تحرجوناش، احتراما للتجار. الاسعار راهم غدوه يكونوا في البازار ان شاء الله. شفت، الله يبارك، ال saumon تاعها كي داير، شفت ها؟ باينة باينه، مخدومة من الله كيما. نفس الخدمه، finition شابه طول. كاع متحوفين هكذا كاع. وريلهم وريلهم، هذه السمن هذه. هذه قوة هذه. شفت، الله يبارك. هذه قوة هذه. شفت، الله يبارك، وراكم احبابنا، اصحابنا اللي يبغونا، متتبعين توعنا. غابة الوان. اما مش كيف كيف les couleurs هذا ابراهيم، هذا رايح في الكريم وهذا blanc cassé. شفت، الله يبارك، شفت، الله يبارك. روح ارحي ارحي وريهم. فيه كاع les couleurs. جبد لي ال gris هذيك اللي راحت، هاي وراهم. شفت، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله. بارطاجيو لنا ال live. زازا زعيم الفقراء. نعميه نعميه. نعميه. رانا هنا، شوف couleur هذه ال noir، شوف. زازا يتيم مكوح. بارطاجيو. شفت، الله يبارك. بارطاجيو لنا ال live زبائن الكرام. شوف ربي. شفت، بسم الله ما شاء الله. كولورات سم هذه، كولورات ولا في الاحلام، موديل ينسي في موديل. جيبوا لنا الصندله بربي، ان شاء الله راها جاية مدام. رانا حبه حبه جايين، حبه حبه، قولها قول لهم حبه حبه جايينكم حبه حبه. وراكم احبابنا اصحابنا، live راه يهبط، وراكم صلاة العشاء خلاص العشاء، الناس راها رايحة ترقد. بارطاجونا ال live. هذا deuxième motif ولا شنو هذا؟ هذا deuxième. شفت، الله يبارك، بسم الله ما شاء الله، ب les couleurs. كاع les couleurs كاينين. شفت، الله يبارك. les couleurs كاينين، les modèles. كاين les couleurs، كاين les modèles. شفت، الله يبارك. موديل ينسي في موديل. بسم الله ما شاء الله. بارطاجيو ال live، وراكم الزباين الكرام، اصحابنا احبابنا، وراكم ها. شفت، الله يبارك. ال western جات جات جات. كاين تاع البنات الصغار، ها من راهم، بصح مازلنا ما بديناش. بارك. رانا جايينهم، رانا جايينهم خويا. بربي ان شاء الله كاين تاع حبه حبه. اللهم الشفاء، الله يبارك يبارك فيك. بارطاجيونا ال live. شوف ترى، بسم الله ما شاء الله، قوة في الجودة هذه قوة في الجودة. شوف ترى، الله يبارك، شوف deuxième motif، واي اللي في راس ابراهيم يا خويا يا خويا. نعمين. كاع les couleurs طابعينك يا حبيبي. الله يعيشك. بارطاجيو ال live، بارطاجيو ال live. حبابنا اصحابنا اللي يبغونا، وراكم. شنو سكرتوا؟ مازال الحال. بارطاجيونا ال live. وراكم. Noir تاعها قتله. سم سم خويا سم. والله هي الباج. وفيها الوردات blanc. الله يبارك. شوف ربي يبارك من داير. Noir blanc حبيبي، شوف الله يبارك. هذه اللي تلبسها وتخرج من عندنا يخطبوها العشية، انا على بالي بها. زيد النص. موديل ينسيك في modèle، couleur ينسيك في couleur خويا. بسام بسمة مرام، سلام، وش راكم؟ Ça va، لاباس الحمد لله. الله يبارك ويعطيكم الصحة إن شاء الله يا ربي. ادعوا لنا ادعوا لنا يا مدام، ادعوا لنا. شفت، الله يبارك، قمة في الجودة يا مدام، قمة في الجودة. الجودة تتحدث، نحن الأصل والباقي التقليد. طع طع طع، الرحاية يتحدث. شفت، الله يبارك. بارطاجيونا live زباين الكرام، وراكم. وريلي وريلي ال saumon هذيك من بعيد، وريها لي. باسي باسي وقبعة زازا ذهب ماشي cassé. نعميه نعميه. باسي باسي وزازا كسرني في راسي. حي عليا وما راه داير فيك زازا. بارطاجيونا ال live، بارطاجيونا ال live، خليهم يعبروا، اقرا لي تعليقات، خليهم يعبروا. السلام، الله يبارك ويزيد، امين. بارطاجيونا ال live. بسم الله ما شاء الله، هذا motif واحد اخر. شوف ترى، الله يبارك، هذا جاي مشرشف هنا، شوفوا الخيط تاعو كي داير نص بنص، تحفة. سما جاي ال beige بال saumon. هذا ثاني الخيط تاعو. شوف ترى، الله يبارك، marron miel هذا يقولوا له ال marron miel بال beige. بسم الله ما شاء الله. ها ودي سي ابراهيم راه لابس لكم marron café يا خويا. نعم ال marron café. شوف ترى، الله يبارك، في راس ابراهيم والدور يا خويا. وندور في راسي في ايدي ندورها برك، راني هنا. بسم الله ما شاء الله. شوف الشباب شوف. نسيم رفيقه، اسعار رانا قلنا ما نقولوهمش احتراما للتجار، مش question ماناش باغيين نخبروكم. بصح تجار سما لازم شوية قدر بين التجار، كيما انتم بيناتكم القدر احنا بيناتنا القدر. شوف ترى الله يبارك. ما شاء الله تبارك الرحمن. هذه جاية couleur ب couleur. شوف ترى الله يبارك. موديل. بسم الله ما شاء الله. فيها الوردات، فيها الحجر تاع البحر، فيها كل شيء. هذه متنتيه. ما شاء الله تبارك الرحمن. بسم الله ما شاء الله. شوف ترى الله يبارك، les couleurs les modèles غير القمه. شوف ترى الله يبارك. غير الفوق. La finition. شوف ربي يبارك. ما شاء الله تبارك الرحمن. بارطاجونا ال live احبابنا اصحابنا. وراكم هذا وريناه، هذا وريناه. هذوك كاع وريناهم السنة. كاع وريناهم. هانا دخلنا في تاع الصغار. وراكم بارطاجونا ال live احبابنا اصحابنا. احنا ما نبغوش نخبوا عليكم، احنا اي حاجة نجيبوها نوروها لكم. 500 حبه كاسكيطه شفتوها انتم الاولين، واحد ما شافها. وراكم انتم فرحونا بارطاجيونا. شوف ترى الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. هذه داها في الصغيرة، ورينا لكم الكبيرة. شوف ترى الله يبارك في راس ابراهيم كي جات دايرة. هز راسك نشوفوك، هز راسك. هنا خويا. شوف ترى الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. couleur ينسي في couleur. بارطاجونا live. غابة تاع الوان ربي يبارك. شوف ربي يبارك. شوف الله يبارك. تستمتع خويا، تستمتع بجديد، تستمتع غير 2023 ربي يبارك. هذه السلعة كاع 2023 كاع. ورينا هذا كان نوريه، شفناه ابراهيم، هذا شفناه. هذا موديل اخر، هذا موديل وراه. شفناه كلبس كيفو. هذا هو لبس كيفو. كلبس كيفو. شوف ترى الله يبارك. هذا deuxième motif بال papillon، couleur يدحي couleur. شوف ترى الله يبارك. La finition. Plastique وال bandana تاع الراس وكاع شي كاين. سلعة قتالة يا مدام. بارطاجونا ال live. اختي الاسعار قلنا احتراما للتجار ما طيقوش نقول لكم على الاسعار. شوف ترى الله يبارك. هذه قبيلة فيها les pierres، هذه جاية simple. شوف ترى الله يبارك. بارطاجونا ال live وراكم احبابنا اصحابنا. ويا بابا يا بابا على سلعة زازا. شوف ترى الله يبارك. هذا motif واحد اخر جايب الخيوط و les papillons وكاع شي كاين. شوف ترى الله يبارك. بارطاجونا ال live. وراكم احبابنا اصحابنا. ال saumon قتله، ال marron قتله، ال bleu nuit نسي فيهم كاع. شوف ترى الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. بارطاجونا ال live. شوف ترى الله يبارك. هذا موديل قتال ربي يبارك. ايه هذا في هذا مفتوح هذا. ايه موديل قتال وشنو. شوف ترى الله يبارك. هذا جاي جهة البابيو مفتوح. السما قادرة اللي تخرج شعرها تخرجوا على روحها يتنفس. دور لينا دور لينا. ها ورا مفتوح. وريه. ها ورا. اللي عندها شعرات زايدين وتغير عليهم راه كاين الحل تاعها. بارطاجيونا ال live. جزاك الكرام وراكم. ها شوف ربي يبارك. ب les couleurs، couleur ينسي في couleur. غابة الوان. يلبسوا راس بنت 5 سنين. يا ولدي يلبسوا من العام حتى 60 عام هذوا. هذه تخدم كاع les tailles. شوف ترى الله يبارك. هذه البابيون تاعها جاية style cravate. شوف ترى الله يبارك مدام. قمة في الجودة. بارطاجونا live. شوف ترى الله يبارك. شوف ترى ال saumon تاعها. بسم الله ما شاء الله. واللي في راسك ابراهيم ورينا ديما تاع راسك هي الاولى. شوف ترى الله يبارك. راك تقول لك فلاح من l'ancien هذوك. انا مين. بسم الله ما شاء الله. كاع les modèles شابين، يعني كل واحد الذوق نتاعو بارك. ها هي كاع les modèles شابين ربي يبارك، بصح كل واحد والذوق نتاعو هكذا. ورينا ال motif هذاك. انا رايحين ليه. شوف ترى الله يبارك. يخ هخ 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 هخ. قوة نتاع القوة. هذه سموها القوة نتاع القوة. شوف ترى الله يبارك. شوف ترى الله يبارك. شوف ترى الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. وريهم les couleurs، وريهم les couleurs. شوف ترى الله يبارك مدام. بارطاجيو لي ال live. بارطاجونا ال live راه مازال كاين جديد. وراكم وين فاتحين تعيش. الله. المكان. المكان رانا فاتحين في شارع الامير عبد القادر la rue Bigot en face الموبيليس سقسي بازار زازا زعيم الشرق. ما كانش واحد. عنده nom de famille تيارتي وما يعرفش بازار زازا زعيم الشرق. شفت الله يبارك la finition noir بال beige. هذه قوه، هذه قوه، هذه غدوه ندسها الا للناس اللي بكروا. ياك la Clio، كل la Clio نتاعنا هذو ايوب، هذو وكل مرحبا بهم. بصح هذو الجماعة اللي بكروا الصباح. شفت الله يبارك ال gris بال beige. ابراهيم مزلت في ال beige بال beige يا خويا. شفت الله يبارك beige بال noir، هذه مش noir بال beige، هذه noir بال beige وهذيك beige بال noir. وراكم احبابنا اصحابنا؟ بارطاجيو لي ال live. شفت الله يبارك. وين نشوف موديل هذا؟ هذا مش جاي كيف ام ابراهيم، هذا جاي كي جماعة ال western هذاك ولا شو يقولوا له تاع راعي البقر هذاك. شفت الله يبارك. شوف ربي يبارك، بارطاجيو. هو نفس ال couleur، زيد تحتاني. بارطاجيو لنا ال live زباين الكرام. شوف ربي يبارك، موديل ينسيك في موديل. شفت الله يبارك. couleur ينسيك في couleur. زازا راه مستنى فيكم، قال لكم بربي ان شاء الله كل يوم جديد، بربي ان شاء الله كل يوم الجديد. بارطاجونا live برك. كل يوم الجديد. prix s'il vous plaît. تينا تينا قلنا الاسعار احتراما للتجار ما نطيقوش نقولهم. ثم عليكم بال partage وحنا علينا بالسومه، قد ما تطلع الباجه رانا رايحين نوقفوا معاكم على ساقن بربي ان شاء الله. على الحق الله اكبر. شفتوا كلمتي جات على الحق الله يبارك. بسم الله ما شاء الله. ابراهيم ما شقليناش بالكاسكيطه تاعك التالية هذه، ورينا نشوفوا صاحبي. شفت الله يبارك. شفت ال finition. شوف ربي يبارك ما شاء الله تبارك الرحمن. شفت الله يبارك. beige بال marron، marron miel بال beige، فيها كاع les couleurs. les couleurs راهم كاينين. بسم الله ما شاء الله. بارطاجونا live برك. زيد وري لهم السلعة الجديدة هذه. زباين الكرام رانا وريناكم كاع الكاسكيطه جبناها، البيجاما ثاني وريناها لكم، السلوع بربي ان شاء الله راهي كاينه كل يوم حلقة مع الرحايا. نعميه راهم فيصل ربي يخليك. جديد هو راه تاع الروبه راه طلقناه في la page. السلوع تاع الصيف هو راه هذا فرغناه باه نسرجيوه ان شاء الله. هاي السلوع العمال على قدم وساق. الفيزو ثاني ربي يبارك. الهبهوبي راه كاين ها هو راه tissu تاعو ربي يبارك. هذه هي السلوع راهي كاينه ربي يبارك. الكابا راهي كاينه. الملابس داخلية ثاني ربي يبارك راهي كاينه بقوة ما شاء الله تبارك الرحمن. السلوع بربي ان شاء الله ما تخطيكمش. الروبه ثاني راهي كاينه منا. هذه هي الصاله الفوقانيه راكم على بالكم باللي كاين لمعان cosmétique فيه solde. هذه هي بارك الله فيكم. زازا في القلب وكونتر على العرب ربي يخليك اختي، تحياتي ليك. هذه هي بارطاجيو ال live هذا وخليه يوصل بربي ان شاء الله، يتزعزع يتزعزع بربي ان شاء الله. ال live هذا نديروا له الزلزال. بارك الله فيكم، تحياتي لكم وصحة عشاكم وربي يخليكم. الحلقة الجاية ان شاء الله بربي ان شاء الله نتلاقاو كل يوم جديد، كل يوم live عند زازا وكل يوم الجديد بربي ان شاء الله. تحياتي.